السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة اس في اي ماروك، ونكملوا السلسلة ديال لي كور ديالنا. دابا باقيين في الكور ديال البيبتيد، ودرنا دو فيديو. دابا الفيديو الثالث غنهضروا على لا ديتيرميناسيون دو l'acide aminé interminal. دونك بور سولا هضرنا على كيفاش نديتيرمينيو لا كومبوزيسيون جلوبال اون acide aminé. دابا نهضروا كيفاش نديتيرمينيو l'acide aminé en position interminale. دونك البوزيسيون انترمينال ديجا شرحناها في الكور ديال لانتروداكسيون. دونك كاينين دو تيب دو ميثود. كاينين لي ميثود شيميك، دونك كي يوتيليز دي موليكول شيميك. كاينين دي ميثود انزيماتيك، دونك كنشوفوا وحده بوحده. دونك بور لي ميثود شيميك كاينين 3. الاولى هي لا ميثود دو سانجر، دونك هي تقريبا اول ميثود اكتشفات. هاد لا ميثود il se fait par le dinitrophenylbenzène. دونك كيتسمى DNFB qui se lie au NH2 de l'acide aminé en position interminale pour conduire après hydrolyse acide au DNPAA. Donc c'est un complexe entre dinitrophenylbenzène et l'acide aminé facilement identifiable par chromatographie. Il donne une coloration jaune. Donc là, couleur jaune. دونك البرانسيب ديالو ساهل. كيجي هاد الكومبلكس هاد لا موليكول هادي دينيتروفليوروبنزين كتلصق في لاسيد اميني انترمينال. دونك كتجي لهنايا وكتلصق. دونك هاد كيجي لاسيد اميني انترمينال وكيلصق فيه. من بعد كنديرو اون هيدروليز اسيد. شنو تعطينا دي ان بي acide aminé plus donc acide aminé 1 وعاوتاني تعطينا لي زوطخ acide aminé مفرقين AA3 AA5 اكسيتيرا acide aminé 1. دونك هذا هو البرانسيب ساهل. كتجي لا موليكول كتلصق لنا في لاسيد اميني انترمينال وكنديروا هيدروليز اسيد باش اونكاس هذيك لي ليزون بيبتيديك كيولي عندنا ميلونج دي زاسيد اميني. من بعد نديروا اون تكنيك كروماتوغرافيك ونديتيكتيو هذا حيت الي فاسيلمون ايدونتيفيابل بارابور لي زوتر اسيد اميني. كاينه لا دوزيام ميثود هي لا ميثود ديدمان. دونك هاد تقريبا نفس البلان، مي هنايا الموليكول اللي كنستخدموه هو لو فينيل ايزوتيوسيانات. نكتب هاد ستيلو فينيل ايزوتيوسيانات كيتطلق عليه PETC. دونك il a l'avantage de permettre de détacher et d'identifier l'acide aminé interminal, mais le reste de peptide reste intact. C'est-à-dire كيفاش هادي كتخدم. دونك كيكون عندنا الميلونج ديال بلوتو البيبتيد ديالنا. هذا هو البيبتيد كنديرو في الاول لو PETC لو فينيل ايزوتيوسيانات كيلصقنا على لاسيد اميني انترمينال. يعطينا واحد لو غروبمون AA 1 مي لو ريست ديال لاسيد اميني ديال لو بيبتيد ريست انتاكت. دونك كيبقى لنا البيبتيد كامل لاصق 3. هاد لا ميثود عندها ان افونتاج كبير. علاش؟ حيت ملي غنديتيكتيو البروميي اسيد اميني والاخر يبقى لنا انتاكت، شنو ممكن نديرو؟ عاوتاني ممكن نشدو هاد البيبتيد هذا وغادي نديرو له عاوتاني PETC وغادي يديتيكت لنا هذا ويبقى لنا الاخر انتاكت. عاوتاني نزيدو الثالث
وحنا غادي تنيدونتيفيو البيبتيد كامل. دونك هنايا كنقولوا سي ميثود ريكورونت. ريكورونت دونك نقدروا نخدموها المره الاولى والثانيه والثالثه وهكذا دوالك حتى نديتيكتيو لاسيد امينيك البيبتيد كامل. La troisième méthode, c'est l'utilisation du chlorure de benzyle. Donc, le principe identique à celui de la méthode de Sanger, sauf qu'il est très sensible. Donc, عندها نفس البرانسيب ديال التكنيك دو سانجر. في هذه الحالة كيتفورم لنا ان بنزيل amino acide qui est très fluorescent. Donc, في هذه الحالة في هذه لا ميثود عندها واحد النقطة اللي نشيروا ليها في الحالة ديال الجلوتامين، لاسيد اميني جلوتامين. Il est en position N-terminale, il forme un pyroglutamate. Donc la fonction amine diélo n'est plus libre et par conséquent on ne peut pas le déterminer. في الحالة ديال الأسيد الجلوتامين ما نقدروش نديتيرمينيو إلا كان en position N-terminale بهاد الميثود كلورور دو بنزيل. دونك هادي هي لا غومارك اللي ساقلوا لها. لحد الان باقيين كنديروا غير دي كيسيون دو كور. ان شاء الله في لي زيكزيرسيس غادي يبان لكم هادشي بالمزيان. دابا هادو هما لي 3 ميثود شيميك. دابا ندوزو للميثود انزيماتيك. قبل ما ندخلوا للميثود انزيماتيك كنديروا واحد بتيت ريغل. دونك كاينين دو تيب دو كوبور، كاينين كنسميوهم لي زونزيم سي، كاينين لي زونزيم ان. Donc, les enzymes C coupent l'acide aminé du côté COH, ou les enzymes N coupent l'acide aminé du côté NH2. كيفاش هاد القضية هادي نحاول نشرحها هنايا. أنها CO H R1 NH. وهنا عندنا أسيد أميني 2 أسيد أميني 3. دونك لي أسيد أمين لي زونزيم سي كيكوب الكوب في هذا البوان هذا كيجيو. هذا هو الأسيد أميني حنا اللي باغيين ديتيرمينيو. هنايا لي زونزيم سي كيكوبيو في هذه القضية من هنايا. هذه هي الكوبور سي. و كوبور انزيم ان كيكوبيو في هذه البلاصه هذه بليتو في هذه البلاصه هذه. دونك هذه هي الكوبور ان. دونك هذا هو الفرق ما بين لي دو تيب دونزيم. وهنايا كنسميو كاين عندنا لامينو بيبتيداز، هي الانزيم اللي كيدير هذه القضيه هذه. كاين لامينو بيبتيداز تون اكزو بيبتيداز اكزو c'est-à-dire à l'extrémité. Peptidase يعني az il coupe les peptides qui détachent l'acide aminé en position N-terminale. L'aminopeptidase donc côté N-terminal. كاين différents types. كاين عندنا اللوسين aminopeptidase. Elle coupe tous les acides aminés. Tous les acides aminés du côté N-terminal, sauf la proline. Le proline immunopeptidase, il coupe la proline du côté N-terminal. Désolé تقطع لي الفيديو. دونك قلنا proline aminopeptidase كنسميوها ايضا l'immunopeptidase. Il coupe la proline du côté N-terminal. وهاد لي دو
Les deux enzymes, le leucine aminopeptidase et l'immunopeptidase, sont des enzymes type C. Où l'aminopeptidase, il coupe tous les acides aminés de la série L du côté N-terminal. وعلاش هاد لي زونزيم هاد لي زامينوبيبتيداز سون توس دي تيب سي دونك كيما قلنا هنايا دونك عندنا هذا هو اسيد امينو او ان اس R1 R2 NH2 دونك لي زامينوبيبتيدات هادو بحال هذا هو الاسيد اميني ان تيرمينال عنده NH2 ليبر وهنايا نديرو CO NH C H R3 COH دونك عندنا ان بيبتيد فيه 3 اسيد اميني وهاد لي زامينوبيبتيدات سون توس دو تيب سي. علاش؟ حيت هذا هو الاسيد اميني عندنا ان تيرمينال كيجيو لهنا كيديروا كوبور دو كوتي سي ديال الاسيد اميني اللي غادي نديتيكتيو. بور سونا سون دو تيب سي. وهذا هو لو كور ديالنا ديال لي زاسيد اميني ان تيرمينال ديتيرميناسيون دي زاسيد اميني ان تيرمينال. فيديو جاي نشوفو ان شاء الله ديتيرميناسيون دي زاسيد اميني سي تيرمينال.